شوية ça va. هذا ثاني كيف يديك نقش. زبينا نلبسو غير فيش تاع نقوشه بالك. لوخ التريكو هذاك وسوسني. ايه الشور تانيك، ايه ما تقلقت انا كيش تروحي لابس تريكو تاع نقوشه، قلت لها غير نلبس مالا شور تاع نقوشه. يا خو لا غير sérieux sérieux، مازال كنت sérieux تبينوا روحكم رجال. تبان راجل ينيكوك في هاد البلاد، الزب يقول لك انا نحوسو على الرجال. هاكذا يمشوا جماعات. شنو دير يا خويا نحوس على الرجال يا، ما لقيناش الرجال يا. شنو دير يا خويا نحوس على الرجال. نسا ما كاش رجال. هما يقولوا نسا يقول لك ما كاش رجال. commerçant يقول لك ما كاش رجال. في الدولة يقول لك ما كاش رجال. هادو هما الرجال. البنات ولاو كاع نقوش على رجالكم. هادي مليحة، هادي ال meilleure تاع كاموغلي من الفوق. شو كاش طيح في البانيني، شوف شوف هي باشا. نزيد لها رونديلا باتي حارة وني نحوس على الرجال. يا خو واش راك داير؟ نحوس على الرجال يا. شوف يا نحوس على الرجال يا خويا، انا نحوس على الرجال. انا junkie، انا junkie اسامة. نطلعك تهضر معايا وقولها لي في وجهي. intellectuel، انت انسان هارب وراك مصور ب costume. اني عيطت لك اطلع معايا. هيا هيا اللي كتبت لي اروح اطلع معايا. انت مول ال costume، اروح نبين لك بلي راسك فارغ. فهمت؟ اروح نوريك معايا، ما تميش نهضر. ارواح الزمن، روح عند الزمله وهي الشام، روح عند الشامه. يا يسحر بالحار. انت حتصومينين انا راني بلي راجل. ماشي قودي شي منا شي دير وجهك تصوموا غير للناس باش تبين لنا بلي تحت تصوم. شكون قال لك اني نسحر انايا؟ شكون قال لك اني نسحر؟ زعما باش تبين لنا بلي حتصومي غدوه باش يغفر لك ربي القديم والجديد. القلاوي نتوما ماشي تانية، يغفر لكم القلاوي. نتوما الحجة ماهوش يقبلها لكم parce que ديروها لوجه الناس. غدوه كاع تصوموا parce que ديروا ذنوب منافقين. انا بلا ما نستنى عرفه ربي نسجد نقول يا ربي اغفر لي ونحس بلي ربي اغفر لي. نتوما يا ربكم تصوموا عرفه تروحوا للحج هكذاك ومازالكم موسوسين. الربا حق بيت ربي، هادو اللي يديروا العبادات بزاف موسوسين اكثر من اللي حنا زعما عايشين normal. موسوسين يا ربك، ربي ماشي عاطينهم الطمأنينة. تبين روحها تصلي، تبين روحها دير الحجة، تبين روحها تصلي. حنا كاع نديروهم هادو بصح خبيرة بينا وبين روحنا. نتوما تخافوا ترقيقوا، ماشي تخافوا من ربي، تخافوا من روحكم. حنا لا نخافوا من ربي فعليا، نتوما تخافوا من روحكم. اليوم اللي ما قد تقدم وما تأخر. ما عجباتوش ما تأخر، عجباتو ما تقدم، parce que مور عارفين حنا يما. قال عنده عام مغفور. عبالهم الدين هذا شكون عبالهم الدين هذا حيله. ما قراوش في القران باللي الناس اللي تمكر ربي يمكر معاها ويبين لها بلي ما تمكر في والو. تتنوفق مع ربي ماشي معانا حنايا. هادو يديروا العباد الحق بيت ربي كاع موسوسين. خوتي بارطاجيو ال live هذا parce que هذا compte جديد. جبت واحد السيتون كاسي يا ربي، قالت له تسحر بالحاره. طلع الوحدة تاع الصباح نسحر. وشكون قال لك نصوم؟ ها؟ زكوا يا زحي، اش ما تزكوش؟ اش تتقحبنوا يا زحي ما ربي ما الدين ديالكم؟ علاه؟ علاش انا والله غير لقيت لكم حاجة. الزكاة منحيها. يهضروا غير على زكاة الفطر، علاه؟ parce que طيح لك 56,000 شكاره زميل، راك شايف؟ يتقعبنا مع ربي سبحانه يا رب هما دول العباد. علاش ناسيينها الزكاة، الصدقة، تكون انتيك مع خوك والو. الزبير في العيد داير ضلو، علاش يقول لك انا صمت عرفة، شايف؟ ويبينوا كاع الناس بلي صاموا، الناس كاع على بالها بلي مصايمين مع بعضهم. ويديروا حجه باش يغسل عظامو. هذه غير في الجزائر خو، غير في الجزائر كان هذا الحسن. يقول لك تعال غسل عظامي، تغسل قلاويك oui المنافق. غسل عظامي يا نيك بين عبالو العظام هما اللي فيهم الذنوب. في قلبك اللي فيه من الماء في يماك. عظامك روح لحمام ريغا ولا حمام الوان، اغسل عظامك يا الشيبوخ، يا اللي حياتك قاعد تدير في الشر. اغسل عظامي يا النقش، داير منسيبك مع خوتك، ها ومن بعد تغسل عظامك روح لحمام ريغا ولا روح للتايلاند يديروك ماساج. ولا روح للتايلاند. كاين اللي يدير live في بيت الماء يشوفوه الناس، في site تاع هكذا ويشوفوني الناس. كنت فيه 50 كام يشوفوا 400. علاه؟ خويا يسميكو كيما يسميك انا نقصرو، ماشي نعيو فيها وحنا باش نبينو. Déjà كنت توليد دابا نصوم غدوة عندكم. ثاني خمم حالة. دوك هادو عواشير، هذا يقولوا عواشير. من بين عفايس ملاح اللي تقدر ديرهم تبيع تصدق. علاه؟ parce que هاد العيد فيه شوية les frais، اسمعني مليح، فيه شوية les frais. كاين الكبش تهديه لربي، نتوما غير القلاوي كليتو كلشي، الزبير مصارن، الزوايز، العينين، اللسان، يكمو شطيطحه نيف، شطيطحه خنونه، هذاك يحيروك يا ربك، ياكلوا كلش، يقول لك هذا هديناه لربي، يعطوا التولت. وشنو هو التولت؟ يقطع كاع الشحمه يوزنها يقول لك هذا تولت الكبش، الشحم direct يمدوا للفقير. توما jamais لقيت انا بلاد شطيطحه كلش شريكي، شطيطحه شعر، شطيطحه نيف، شطيطحه ودن. هذيك النهار لقيت واحد ودن يا ربك هناك هكذا فوق 50، ما كان نهبل هكذا، هذا هديتو لربي، راك تمنيك بينا، انت ما طلقت فيه والو. الزعقه يا ربك تاكلها تقيطها بوبعه بفيق ما تمنيش. ابراهيم سيدنا ابراهيم انت راح يذبح وليدو يا زحي، انت كبش يا ربك اللي تربوه كومبلي، ما صدقت ما جبيت والو. اذا ما تصدقش ما تصدق من دراهمك، كاين ناس ما عندهاش كاع، تشري لهم اللحم، طاول انت واحد تشري واحد كبش، جارك jamais شفتو انا جيران شراو جارهم كبش، دائما يحبوا هذاك اللي مسكين ما عندوش كبش ويقعدوا يتمنيكو به، ويقعدوا واقفين هكذا يقولوا الله خلص هذاك ب 12 يا اخو، وكنا راح نجيب واحد اخر معاه يا اخو ويطمع فيه. نعرفهم الجزائريين الزبين، نعرفهم مليح، ويقعدوا يوقفوا من بعد يشتري الاخر وغدا شاري كبش ب 15، يقولوا واش هذاك صغير ولا هذاك راح نجيبو انا وياك، حبيبنا هذاك جارهم مسكين هكذا مليح قدامهم راح يجيبوا له كبشين يكونوا يما بتوسوس. ومن بعد في العيد يعنقوه الضاوي ولا مش هضروا، تقبل الله منهم منكم تقحبين يا زبي، تقبل الله منكم تقحبين، تقبلوا منكم تزومين. واحد يشري كبش يوري للناس يصور، واحد يحكي على الصداقة ديالو، قحبه في عمانيه. انا نديرو حجه ندير قلاوي ندير قسما بالله غير 10% من الحجاج، 10% من الجزائر بك ربي ليا ويقبل لهم، ويا ربي الاخرين قالوا تقحاب. منيش بيا شكون اللي عندهم دراهم؟ la plupart عطاين، ما هما اللي يروحوا للحج، هما اللي عندهم قرعه، تما يقبل زبي. ما باش نقولها لك قاعدة سهلة هذه، معادلة سهلة يا زبي. شخص ناكل الجزائري يشوف المرفه عطاي، ما كاين مرفه عندك، انت كي تشوف المرفه عطاي والمرفه هو اللي يروح للحج. تساوي وجبت المجهول. ضغط يا ربك الله يبارك ما شاء الله بالمرفه. الحمد لله. شفتو نهار الاخير هذا بدا يشطح في الدار وفضحوا لي زمو ليا واحد السمانه مسكين الاخير هذاك يشطح في التيك توك، ومن بعد بس راح حبيبتنا النهار الاولاني نحاول فيديو 6 4. اخينا اللي كان يردح شفاولو خلاو ربو سمانه يهضر في تيك توك، وين دوك قال اخينا شطح هذاك. ترمتك اللي توكل البيضة توكل الحمار، البيضة توكل البغل. تهضروا باش تهضروا يا سعد، فهمت؟ هذاك اخينا اللي واحد السمانه ويردح واحد ما سطرهم فيهم، بعد زعما تفاقوا الشعب اللي لازم يسطروه الاخينا تاني كيقدر يشطح. عطايم راني نضحك بصح قلبي ويوجعني، والله قلبي ويوجعني. زيد واحد اخرى مسكين اخينا هذاك شفالو يا اخو. طايين رجال يفضحوهم، رجال يفضحوهم ديالك هكذا لعيب.